فكنبغيو نشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم، على التعاليق الزوينة ديالكم، على ال partage ديالكم، وكذلك ومثال على اللايكات ديالكم. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على الناس صراحة اللي تستحق الوسام الملكي، الناس اللي كيسخروا الطاقة ديالهم كاملة في خدمة المواطنين المغاربة اللي تصابوا مؤخرا بهذا المصاب الجلل ديال الزلزال. يعني هنا تنتكلموا على ميمي طقطق، هذا هو الاسم ديالها اللي مشهورة به. هاد ميمي من نهار ضرب الزلزال وهي تحزمات وتشمرات كيف الحدقات، ووقفات على قدم وساق ودلعت في الجبال، ومسخره كيف ما تنقولوا جميع الطاقة ديالها في خدمة هاد الناس. يعني المال ديالها، الصحة ديالها، الجهد ديالها، النعاس ديالها، كلشي سخراته من.